في الزبير اعتراضا على قرارات الحكومة البائسة، ضربوه البلدية. لأن البلدية فلشت بساط المفتحين. ناس ملت، ناس ملت، تريد تعيش دولة مقطعة الطرق، تضرب المواطنين اللي يبيعون. اي فلشوا الجام. ما يلامون. والله زين يسوون. موظفين البلدية شردوا. دولة ساقطة.